قديش كنت فخورة باش نقول، وانا يبداو يخزروا لي ما قشرتي بيضة وعينيا زرق وكل، يقولوا لي vous êtes vraiment tunisienne؟ نقول لهم oui et fière de l'être، je suis tunisienne، arabe et musulmane، وراسي عالي. كن اليوم انا حاشمه، انا حاشمه مش حتى على حكاية نيسا كهو، حتى على الاستاذ اللي تذبح. نعرف اللي مش تونسي اللي ذبحه، ولكن اللي ذبحه مسلم ويسخاين ماشي في باله اللي هو يدافع على الاسلام. انا هو الاسلام اللي دافعوا عليه؟ هذا الاسلام اللي احنا تربينا به، الاسلام نتاع التسامح، نتاع بوس خوك، نتاع ما تحقدش على فلان، اقسم، حن على القليل، هذاك احشم، ما تقولش حاجة عيب قدام الناس الكبار. هذا هو الاسلام، مبادئ الاسلام اللي احنا تربينا عليه واللي نحبوه. الاسلام بريء بريء من هالمجرمين هذوما.